المصدح. رقم المقعد 37، 37، السيدة النائب تفضل. شكرا رئيسة. ديما على الفصل 108 من النظام الداخلي. لهنا سيدة رئيسة، نقول لك سيدة رئيسة، احتراما لسيادة الدولة واحتراما لمؤسسة الدولة، لكن كيما نذكر سبقت في جلسات سابقة طعنت في مصداقيتك وحيادك، ولهنا نطالبك باش ترجع لي دقيقة. زميلي أحضر وعطيته دقيقتين تاع خالد قسومة اللي جبناه من فرق أم زميلتنا، وسي خالد قسومة قال لك عطيتها دقيقة، تو نطالبك بالحق. أنت راكي طحتي مع بنت الوطن وبنت الخط الوطني الديمقراطي ورفيقة الشهيد شكري بلعيد. أنا لهنا حقي راه ما نسلمش فيه، ولهنا نطالب بحقي وترجعي لي دقيقتي. سيدة النائب. Шоколад, блин. Задумала, блин.